السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اخواتي العزيزات، رجعت لكم موديل جديد. هو ماشي جديد جديد، هذا كنا دوزنا بحالو في الاول collection الا عقلتو، وكنت لكم في ال promotion. هذا الموديل هذا كيجي فيه الكميمات 3 كار، صافي ها نتوما، وكيجي حتى الطول ديالو 3 كار، كيجي ب les poches، كيجي décontracté aussi. انا هنايا راه ما دايراش، ما لابساش ال body، هادو جوج des manchettes اللي انا دايرهم اللي كيجيو هكا ساترين، ودرت un pantalon، درت بونطالون ديال le large في البيض. تقدري ديري حتى في le beige، راه كاينين اللوينات عندنا في المحل، تختاري la couleur اللي بغيتي، تقدري ديري حتى في le beige تجيك l'ensemble كاملة. ولكن انا فضلت هاد le blanc، يعني درت les manchettes في ال blanc، وبما ان عندي الشال في البيض فانا هذا التنسيق، فالتنسيق لكم الاختيار. انا نسقتو مع هاد les sacs اللي خارجين دابا à la mode، ان شاء الله قلت لكم غادي يدخلوا ان شاء الله، غادي تلقاوهم في ال magasin. ودرتها مع هاد la sandale هادي اللي حتى هي ما شاء الله نالت الاقبال كبير في هذا الموديل هذا، وان شاء الله راني مدخله لكم منه الكميات والموديلات في هذا le style هذا اللي كيجي مع le large. Alors بالنسبة للسعر ديال هاد la chemise هادي، بما ان هاد le style هذا، هاد الزواقه هادي هاد العام خادمينها في بزاف ديال الشكالات، خادمينها في tunique كيكون فيها la poche هنا، كتكون فيها الفتيحات في الجناب، خادمينها في هاد le style هذا، خدموها في chemise carrément محلولة، حتى هي مخدومة ب le même tissu نفس الزواقه. وانا مدخله لكم كذلك اللي طويلة حتى لتحت وفيها الكميمات، يعني هذه 3 كار غنخليها لكم بالثمن اللي كانت ب la promotion قبل 380 درهم، صافي باش نخلي هاد la promotion في هذه اللي 3 كار، صافي. المهم ترى هي مشاكل، ترى مشاكل على ود هذه، donc نخليو 380 درهم هذه. ولكن الاخرين اللي غادي تكون محلولة واللي غتكون طويلة حتى لتحت راه غتكون ما بين 420 و 450 درهم ان شاء الله. غيكونوا في المحل قريبا قريبا قريبا. Donc voilà تنسيق نسقت انا مع هذا السويك هذا اللي ان شاء الله غادي يدخل الصنيديله، la chemise، le châle ديال سكارلينا اغلبية ال clients ديالي عندهم، و les manchettes في البيض ان شاء الله ندخلها لكم في البيج. ما تمشيو فين، غادي ندوزو للون اخر ان شاء الله. لون اخر في نفس الموديل، لون رائع جدا، صيفي بامتياز او ربيعي بامتياز، كيجي غزال تبارك الله. انا درت لكم التنسيق بما انني لابسه في البونطالون في البيض و les manchettes في البيض، فدرت لكم التنسيق مع شال ديال الحرير في البيض. ان شاء الله هاد الشيء عندنا غيدخلوا بالكميات، باقي ما وصلوش، غيوصلوهم بالكميات ان شاء الله. غادي ندير لكم live ديالهم بوحديتهم ونوريكم اللوينات ونوريكم la qualité. Donc نعاود نذكر بالاسعار، la tunique 380 درهم، والمقاسات فيها standard، راه غتلبس تقريبا من 38 حتى ل 48 50. انا لبساتني تبارك الله، هي راه واسعة ما شاء الله. Donc ما تمشيو فين، نشوفوا لون اخر ان شاء الله. رجعت لكم بلون اخر جميل جدا في هاد la tunique هادي، رائع ان شاء الله، غادي يعجبكم وينال الاعجاب ديالكم. نسقتو كذلك ب les manchettes في الابيض، بونطالون في الابيض، بدلت la sandale بما انني لابسه الزرق، هذيك la sandale ديال اللي فيها الجين كتجي رائعة جدا، مع واحد le châle هذا ديال الحرير في الابيض. تقدروا ديروا ديال ليكرا، تقدروا اللون اللي بغيتو، تقدروا ديروا اللوينات اللي كاينين هنا. التنسيق لكم الاختيار سيداتي. نعاود نذكر بالسعر ديال la tunique 380 درهم، ونتلاقاو في لون اخر ان شاء الله. رجعت لكم باللون الابيض، اللون الشريف الغزال، كيجي في جميع les tuniques، كيجي رائع جدا الصراحة. انا بدلت لكم التنسيق، درتو مع واحد le châle ديال ليكرا ديال سكارلينا، هذا جميع الكليانات ديالي عندهم، وهذا راه كاين عندنا في المحل، كنظن باقا فيه شي stock. ودرت معاه هاد المرة un pantalon slim، هادو حتى هو راه بزاف les clients شراو من عندنا، حتى هو كيجي غزال غزال. يعني باش نغيروا شوية من البونطالون هكا كيكون شوية large، درنا un pantalon slim هذا ديال الجين وفيه العقيقات شوية من التحت، مع des sandales هكا compensé فيهم الزرق. انت ان شاء الله باذن الله راقية اكثر مني، غادي دير ليه تنسيق جميل جدا. نعاود نذكر بالاسعار، بالنسبة la tunique راه دايرة 380 درهم، هاد le châle راه باقي عندنا داير 150 درهم، كيجي فيه dégradé. Donc فيه هاد les couleurs اللي موجودين هنا جاتو معاه رائع رائع جدا. والصنيديله راها ب 280 درهم prix promotionnel، لانني عاد بديت كنجيب الصنيدلات بحال هكا، قلت ندير لكم des prix زوينين باش نولفكم ان شاء الله المحل، وبقاو ديما نجيب لكم هاد le style ديال les chaussures. هذه 280 درهم prix promotionnel، ونتلاقاو في لون اخر. لون اخر في هذا الموديل، هذا هو اخر لون كيبان لي، هذا هو اخر لون في هذا الموديل حاليا. بحق راني مدخله لكم لوينات اخرين ان شاء الله غادي يعجبوكم. كيف ما قلت لكم راهم داخلين البنات بالكميمات والطوالين وداخلين اللي مفتوحين ان شاء الله، لان هذا الموديل كيبان ليا vraiment كلشي حماق عليه وكلشي كي commander عليه من نهار جبناه في اول commande. تقريبا كلشي اللي ما لقاهش كلشي طلبو، فان شاء الله مازال ندخلها لكم بالكميات. Alors هذا البنات ال vert، انا شوفوا ال mariage اللي درتو مع un pantalon de lin في ال vert حتى هو كيجي رائع، ودرت مع هذيك السندله في البيج. تقدروا ديروا معاه حتى دوك les mules اللي عندنا حتى هو في البيج، يعني التنسيق تقدري ديري اي حاجة. تقدري ديري un pantalon يكون slim حتى هو يجي حتى مع الجين هذا البنات، في الابيض في الاسود اللي بغيتي. المهم الاختيار، انا كنقول التنسيقات نتوما تبارك الله عليكم غادي تنسقوا احسن مني. ونتلاقاو في موديل جديد ان شاء الله، ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.